شوفوا سبحان الله العظيم، هذا العجل ملي تطلق اشنو كيدير. شوفوا التعبير ديالو على الفرحة بالحرية كيفاش سبحان الله العظيم كيتمرغ وكيحك بطريقة وباخرى وكيجري وكينقز سبحان الله العظيم. فهاد العجل اخواني الكرام كان في الرباط مربوط، ما جاتش المناسبة اننا نطلقوه. يعني دابا طلقناه اخواني الكرام، الغرض اللي طلقنا عليه ماشي الفحوليه ولا يخرج يلعب او غيره، طلقناه من اجل باش نعبروه بالصمته ونديروا ليه الثمن، لان شي ناس بغاوه لواحد المناسبة يمشي يتذبح لواحد المناسبة، فباش نديروا ليه الثمن ونقاوموه مزيان ويكون لا ضر ولا ضرار، بغينا نعبروه نعرفوا شحال فيه ديال الوزن الحي، ومن بعد نعرفوا شحال غيعطي rendement ديال اللحم، يعني هذاك الوزن الصافي حي شحال غيعطي وزن صافي ديال اللحم. فالمهم اخواني الكرام، هاد العجل ملي تطلق ماشي يعني خرجناه ربطناه، لا، خليناه حتى يعانق الحرية ويجري ويلعب، خصوصا ان هاد المكان اللي تطلق فيه ماشي غير مكان واسع بدون قيود، لا، فيه تراب، فكيتمحكك كيجري فرحان، كيعبر على انه خرج لواحد الفضاء اوسع من اللي كان فيه، خرج لواحد يعني مطلق عكس القيد اللي كان فيه. وانا اخواني الكرام باغي من القدام يعني نحاول حتى العجوله اللي كيترابطوا نجيبهم معدي ونطلقهم ان شاء الله، وملي يكونوا مطلوقين ندير لهم هذوك الشيتات ديال الحكان اللي كيكونوا fixes بحال شي ركن من الاركان ولا حيط من الجدران، ندير فيه شيتات اخواني الكرام مشطات رولوات يبقاو يتمحكوا فيهم البقرات اللي كيكونوا يولدوا ان شاء الله، او العجوله اللي كيسمنوا ومطلوقين. فالمهم هاد العجل فرحت ملي شفتو كيدير بحال هكا وكيعبر على الفرحة ديالو انه خرج وكيحك كيف ما بغا ويجري كيف ما بغا سبحان الله العظيم. هو اي واحد اي مخلوق خلق الله كيبغي المساحة الكافيه ديالو من الحرية كيف ما كان نوعه. شوف اي نوع من الحيوانات خصوصا ملي كيكون صغير كيفاش كيجري ويلعب، ضروري تعطي ديك المساحة ديال الحرية ديالو، الحقوق في اللعب وفي الجري وفي المساحة وفي غيره. فهادشي علاش ان شاء الله بغيت من القدام الابقار المستورده، يعني سواء عجول ولا بقرات، هادو كيطلقوا بطبيعة الحال، وحتى العجوله ديال البلاد الا ما ديباساوش واحد الوزن او واحد السن، يعني الا ما فاتوش واحد السن غنحاول ان شاء الله نولي تما نطلقهم، نجي نخاويهم ونولفهم انهم يطلقوا ويعيشوا مطلوقين اخواني الكرام، لان التماره ديالهم كتقل وسميتو عليه، التمار ديالهم كتقل والمردوديه ديالهم كتكون مزيانه ان شاء الله.